سلام سلام بنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كنتمنى الجميع يكون على خير وبخير. بنات، دائما كنحط لكم جديد، دائما تسناوني، كنزل لكم غير الجديد وغير الاخبار اللي مزيونه. شوف البنات، يسرى هانتوما كتشوفوا، كما كتشوفوا ناضت في الطيار ديالها، عطلك ديما كتبكي، ديما مقهوره، عارفه شي مالا. المهم راجلها وجد لها فطيوار، وجد لها فطيوار لذيذ وبخر لها الدنيا وعامل معاها. عطلك واخا فيه بزاف د الحاجات، فيه النقير وفيه شي حاجة قبيحة وفيه بزاف بزاف قبيحين، بالحق فيه واحد الجانب زوين، واحد الجانب كيتهلا فيها وكيوجد لها وكيحن فيها. المهم البنات، جات توريكم بيت النعاس ديالها، كتقول لكم ها هو بيت النعاس. هي ما اقتنعتش به، عطلك كان كامل الاختيار ديالها غلط، لا بالنسبة لل fauteuil، لا بالنسبة لبيت الفراش، اللون اللي كانت خصها ما هوش هو هذاك، ولا اللون وكل شيء ماشي هو هذاك. عطلك ما عجبهاش الصراحه، عطلك غدوز به، عطلك الثمن ديالو غير 6000 درهم، يعني ما غدوزش به شي حاجة. المهم يطلع على فراسها وتبدلو. حتى الكوافوزات ما كيتحلوش مزيان، ما كان كيخصها بالجراره، هو لا ما بقاتش موضة ودابا غندير لك هادو زوينين وهادي. المهم البنات، راه ما عجبهاش بيت النعاس ديالها، كان كيخص واحد المساحة خارجه ديال اللوح، وكان خصها في ال blanc cassé، ما كانش خصها في هذا اللون هذا مغلوق. هو عمل لها لوحي وعمل لها يعني حدو قدو، كان كيخص يكون خارج على جهة البريزات وداكشي. وهاد الكوكيتات يعني ما عندهمش داكشي، عندها صعيب ديالو باش كتفتحهم. المهم البنات، بيت النعاس اللي خصها ماشي هو هذا، ما جاشي هو هذاك وما عجباش. المهم البنات، باختصار من هادشي هذا كامل، راه وراتكم بيت النعاس ديالها، وراه كتقول لكم راه كتوجد لكم واحد المفاجاه، يعني راه كتوجد لها دابا باش تقول لكم، وهي كلشي كتشاركوا معكم. بغات تشارك معكم ديك المناسبة اللي عندها، اكيد مناسبة الحمل، لان باين عليها هي مكتئبه وكتبكي بزاف وكتبكي. هذاك الحمل في الاول ديالو كيكون كيعمل داك الاكتئاب وداك الشيء. المهم كنتمناو لها خير والتوفيق ان شاء الله يا رب العالمين، وتصالح مع والديها ويكون الخير ان شاء الله. الام ديالها اهم حاجة خصها تصالح معاها، رغم ان المشاكل اللي عندهم مع بعضياتهم، رغم ان الام حتى هي شوية قصات على البنت، والبنت عاود قصات على يماها وتمارا وصافي. الله يعاونكم البنات، تحياتي لكم.